فعلى ما إذن تبتذل؟ أنت هب أن ملك كسرى حزته، ما الذي لك منه؟ ما أكلته، ما لبسته، ما ركبته، ما تصدقت به، ما أهديته. أما ما أبقيته في أدراجك وفي البنك وفي هكذا فهذا ملك من يأتي بعدك، هذا ملك من يأتي بعدك من ورثتك. اشتريت كبشا وشويته وأخذت منه الأطايب ووضعت أمامك أكوام اللحم الوشوي، الذي لك منها هو ما أكلته. فإذا ملأت هذا الوعاء فأي شيء وضع بعد ذلك لا تقبل عليه. فلذلك يقول لك ملك كسرى يظهرونه لك، يلوحون به إليك، تغني عنه كسرة خبز. وعن البحر اجتزاء بالوشل. الوشل الماء القليل الذي تجدونه مثلا تحت صخرة، يجتمع تحت صخرة، هذا الوشل، يجتمع لك هذا الماء وقد كنت ظمئا وشربت وامتلأت، يعني تضلعت من ذلك الوشل، ثم جاء إليك بالبحر عذبا، تصنع به ماذا؟ تفعل به ماذا؟ سبحان الله العظيم. هكذا كان، يعني ما كان الناس في من تقدمنا يدركون هذه الأمور. يحدث الشيخ عطية سالم، يمكن قلتها لكم، يحدث الشيخ عطية سالم رحمة الله عليه حدثنا أنه لما كان في المدينة، وذلك الوقت الذي سمعت منه عن القصة يحدث عن زمن تقدم، قال كنا إذا استيقظنا وذهبنا إلى الدكان نشتري شيئا نفطر عليه، شايا، قال إذا وقفنا على باب صاحب التجار هذا نقول له أعطينا شايا، قال فيعطينا الشاي، فنقول هات السكر، يقول لا أنا اشتريت من عندي الشاي، اذهبوا إلى جاري يشتروا من عنده السكر، أنا استفتح هو أيضا ليبيع ويشتري. أقول ايش هذا فعل ناس يعلمون أن كسرة خبز تغني عن ملك كسرى، وأن اجتزاء بالوشل يغني عن بحر، فما جدوى البحر تجمعه إذا كان فوق ما تحتاج، ثم لا تنفع به، لا تنفع به، وسيأتي وسيذم هذا. الأموال أعطاكها الله وتقصد للشيء القليل ولا تفعل، لا تهتز لكرم، لا تستروح للأريحية البذل. أي إنسان أنت؟ ومتى تعطي وربك يغدق عليك؟ ألست تسمع قول الله